تحية من وهم الحب إلى الشعب الشقيق، الشعب اللبناني العظيم المثابر. كانت سعادتي كبيرة عندما تلقيت الدعوة لحضور افتتاح المسرح الوطني اللبناني بمدينة طرابلس وإطلاق فعاليات مهرجان المسرح في طرابلس المسرح الدولي. وقام بتنظيم هذه الاحتفالية ومسرح اسطنبولي وجمعية تيرو للفنون. الحقيقة أنا كان مفروض أحضر هذا المهرجان وليه الشرف، ولكن لم أستطع ولم أتمكن من الحضور لانشغالي وظروف خاصة بي في عملي بالقاهرة، ولكني أدعو لكم بالتوفيق وبالنجاح وبالتألق. المسرح هو باني الشعوب، المسرح هو الذي يجعل المواطن مواطن تقيم مضافة لوطنه. المسرح عمل إنساني عظيم، وأنا أثمن هذه الخطوة وخاصة في لبنان، وأتمنى أن قريبا ألتقي وأكون بينكم في لبنان الحبيبة. تحياتي.